Zooby dooby pam para, zooby dooby param pam. Zooby dooby nache kyun pagal stupid man. Zooby dooby pam para, zooby dooby param pam. مرحبا أصدقائي، أنا سيدرا من كونان سكول. أهلا وسهلا فيكم معنا بهذا الفيديو. راح يكون حل تاسك نمبر 10 سكرات جي ار. يلا نبلش. اوكي، نجيب الرابط. اوكي، نجيب الرابط. هلا الرابط بنجيب له علم أخضر، يمين 4 خطوات، 4 خطوات. اوكي، لفوق. اوكي، تمني مرتين، يمين 4 خطوات. البرنامج هلا الكات لمس. اوكي، تمشي يمين خطوتين. اوكي، بعدين لفوق خطوتين، بعدين نسكر البرنامج. يلا نشوف. وهيك أصدقائي بنكون اتأكدنا من الحل. بشوفكم بحلقات جديد. بحبكم كتير. باي باي. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.